احنا كلنا ثلاثي شفنا المباراة على شاشة التلفزيون، او معنا واحد اللي شاف المباراة. لما تشوف المباراة من الملعب وعلى شاشة التلفزيون ماشي نفس الشيء، تشوفها ربما احسن، خاصة الشاشة تشوف غير وين الكرة صح، ولكن هو ربما شاف البلاسمون، شاف امور كثيرة. علي بن شيخ الذي لم يكن متفائل جدا يوم الخميس عكس شباب بلوزداد وشبيبة القبائل اللي حققوا نتائج ايجابية. المولودية تحدث عن لقاء مقرى، لقاء بالعباس، ولقاء عين مليلة. قال الفوز امام هؤلاء ثم الخساره امام اتحاد العاصمه ربما تجعلني ماهيش متفائل 100%، خاصه امام منافس قوي اسمه الوداد البيضاوي. كيف شاهدت المباراه؟ واش تخلصت من اللقاء؟ واش الامور اللي ما مشاتش؟ هل الغيابات؟ هل الخطه التكتيكيه؟ لأن الفريق لعب بدون قلب هجوم صريح حتى بعد ذلك لما دخل ما الذي حدث في هذه المواجهه؟ والله بور كومونسي نتكلموا قبل نبدا بالوداد. سي اون ايكيب تري اورغانيزي، منظمه كيما يلزم لها العشره لي تروا كومبارتيمون يمشي كيف طالعين كي لاكورديون اي اون تريونغل بالون. افي لامبرسيون كانوا يلعبوا شغل ماتش تاع تدريب بالعقل بلا طون يديروا. جافي لامبرسيون تو انول او لا جات ريزولت هنا يضمنوه هما الروتور. دونك داروا مقابله في المستقبل، حكموا الوسط داو كومبلي. علاش الوسط؟ نقول لك علاش، باش ما تنجمش تلعب افيك دو ميليو تيران اللي هو بورديم دندش حراك، دندش دو ميليو تيران اللي في زوج يحكموا بالون يبدوا لي باس لونغ. ما كاش منها هذه. دو ميليو تيران لازم يدور يكري اللعب، يديستابيليزي لادفيرسير، هذا يبوجي هذا يخدم هذا يخدم باش لادفيرسير ما يسيبش روحه. انت كي تجي طب ما سي با بوسيبل. حتى لوتر ميليو تيرا اسلا لم يقم بدوره كمان. لا هذا كان انا بكل صراحه انا غير الحق قلت له مين جابوا هذا؟ انا عم بالي جابوه من لافريك. شتو والو غير يخبط من لافريك. ايه ما كانش في لافريك. لا كان في البرج، ولكن من الله سي تاع افريقيا. ايه ماشي عارف داوه البرج، من البرج جا المولوديه. سي با نورمال. هذا كيلعب في المولوديه ماشي ميليو تيران تاعنا، ما كاش ميليو تيران سامحني، داوه كاع يتيك. دونك الاخرين كانوا يلعبوا صح كره القدم. ميليو تيران شتا هذاك الطويل هذاك تقول سقراطس بون ديمونسيون طاق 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 كان يسعي. الناس اللي كانوا يشوفوا تما اللي يحبوا المولوديه تعجبوا به. ميليو يلعب كره القدم، ما يديجاجوش نيمبورت كومو، لا فريمون يلعبوا كره القدم يا خويا يعطيهم الصحه. احنا شوف بور ريفونير لو جو تاعنا، انت قلت لي يلعبوا 4-4-2 4-4-2 بدون مهاجم صريح. ما تنجمش تلعب 4-4-2، تلعب 4-4-2 افيك دي زاري لاتيرو طالعين حابطين. احنا ما شفناش لي زاري لاتيرو، كان يطلع طون زون طون لاريير غوش، طون زون طون يطلع عماره، ماشي دائما يطلع وخطرات كي يطلع ما يصيبش لابوي. دونك ما تنجمش تلعب هكذاك. انا والله العظيم اخي ملي بدينا نونكوراجي شويه لي جوار، نشكرهم. المقابله هذا المون ديسي بريمير ميطون والله العظيم غير جيتي ديسي علاه قريب غادرت الملعب. والله العظيم برك حشمت. نحكموا شوفهم غير المراكا عندهم بامبا غير نحكموها اون باس ما نجموش نديروا 3 باس. بريمير ميطون سي غراف راك تلعب في سان جو ما تنجمش وحده زوج ثلاثه ما نجموش نديروها. تم يروح البالون تم يروح. ملي بدا الماتش حتى جات ليغاليزاسيون هذيك اللي سي تاع كفر راح دخل دخل ديريكت تما باش سياوي يلعبوا شويه. تما باش عاودت ولات مي شويه ماشي حاجه. تلعب في سان جوي وراك في بلادك ولو ما تلعبش مليح وما تسجلش. انا نقول لك جيتي ديسي بريميطون والله العظيم غير جيتي ديسي علاه قريب غادرت الملعب. والله العظيم برك حشمت. نحكموا شوفهم غير المراكا عندهم بامبا غير نحكموها اون باس ما نجموش نديروا 3 باس. بريمير ميطون سي غراف راك تلعب في سان جو ما تنجمش وحده زوج ثلاثه ما نجموش نديروها. تم يروح البالون تم يروح. ملي بدا الماتش حتى جات ليغاليزاسيون هذيك اللي سي تاع كفر راح دخل ديريكت تما باش سياوي يلعبوا شويه. تما باش عاودت ولات مي شويه ماشي حاجه. تلعب في سان جوي وراك في بلادك ولو ما تلعبش مليح وما تسجلش. انا نقول لك جيتي ديسي بريميطون كره كاع ما نجموش يشدوها.
انا لي كومبارتيمون كاع ما عجبونيش في هذه المقابله. ما نتكلمش على المقابلات اللي فاتوا، في هذه المقابله جيتي فريمون ديسي. جي فيو ان اوتر مولوديا اللي تلعب بورا بالون في الارض وكذا، ولا تلعب في السماء. ماشي هذا، ماشي كره تاعنا، ماشي كره ميم با جزائريه. صح، راه نسي تلعب مرار كان يلعبوا كره كيف كيما اللي لعبوها من نهار خلقت الجزائر. لما بحروا كاع لو سونس دو جو تاعنا راح. شكون لو جوار اللي تشوفوا الى ايمرجي ديلو؟ خلينا اضعف لاعب حسب رايك. اسلا اللي ما عجبكش تماما؟ لا ما قلتش اسلا. قلت لك ميليو تيران كاع. لا نحصلوا في واحد مسكين افريقي. لا ميليو تيران كاع ما كانش. لا قلت لي اسلا خلعت، قلت كيفاش يلعب في المولوديه؟ بيان سور كيف انا ما نعرفوش انا هذا. انا غير دخلت قلت لهم هذا مين جابوه، عن بالي جابوه من لافريق. قلت ربما قاعد نميز فيه هذا شكون ما يلعبش هذا. اي سيبورتر تحطوا يلعب هذاك اللعب، يقولوا له ضرب واحد وخلاص خلونا نلعب هذا. تلعب مولوديه تلعب في كوب دار. ما نعطيكش انا واحد اللي يبان، ما كاش اللي يبان خرج من اللو دافور، ما كاش ربيعي. لا ما كاش اللي خرج من اللو كيما يلزم الحال. كان يبان تحس شوف واحد اللي يخرج من اللو تحس هو الدونجي. ما كاش شفنا عادي مازال نزيد زوج كلام برك. والله العظيم غير الكلوب هذا يا مولوديا، هذا كلوب امسيه هذا ما راهوش على اوتور دو سي سيبورتور. ما هوش على اوتور دو سي سيبورتور. عندنا لي سيبورتور دنيا يا ابن عمي. تحس هكذا بعد تحب تصيب كلوب واحد هكذا فارغ ضعيف. لا سي فو. لا سي فو. لي سيبورتور تاع المولوديه نو ميريت با سا. راك شفت اونطرينمون، شوف حتى ولاو يهضروا عليها في اوروبا. جوسكا كون قعدوا هكذا. الارجنتين قال كان في الارجنتين. بيان سور بوكا جونيور تشوف غير في هذوك وهادو ما وقتاش نديروا. راك شفت اونطرينمون، شوف حتى ولاو يهضروا عليها في اوروبا. جوسكا كون قعدوا هكذا. الارجنتين قال كان في الارجنتين. بيان سور بوكا جونيور تشوف غير في هذوك وهادو ما وقتاش نديروا فريق كيما يحب الخاطر باش هاد الشعب يلا الدروا يفرح. صح، هي لا الدروا يفرح هاد لي سيبورتور. صح، ما ينجمش يفرح مع وداد. عنده الحق محمد، او ماشي حاجه كبيره بيان اورغانيزي. صح، ميسي اون في اون ايكيب اللي تلعب افيك لو شونجمون دريد كنا نحطموهم. مي با شونجمون دريد تريك بوف برامي طون يا لوكاد فريمون لازم يسقموا روحهم. باسكو بهذه كرة القدم هذه لم يلعبوا فيها تاع البارحه، نهضر على تاع البارحه هذيك ماهوش مستوى. انا قلت لك ان ميليو تيران il ne peut pas un milieu de terrain يلعب هكذا. الميليو تيران في لو موند اونتي. واش قلت لك على السي ار بي؟ قلت لي المولوديه مع اسمها وداد. واش قلت لك؟ ما كنتش سخون. واش قلت لك على السي ار بي؟ قلت لي السي ار بي نحس باللي قلت لي ماغري عندهم هذاك لو جو انديفيدي، بصح لونترينور كي قال الى ديتيكتي بلي اللاعبين يلعبوا كل واحد يلعب لروحه، لو كان يديروا البصمه تاعهم يكونوا اون جروب. لا هذه قلت لك سي ار بي بلو كومباتيف. واش قلت لك؟ ميليو على واش قلت لك؟ قلت لي وسعيد قلت لك نو ينجم سعيد يا سيدي يحكموه. قلت لك لازم دوطر ميليو تيرا يتحركوا. صح، شكون اللي تحرك البارح؟ ميرازيق. هذا تحركوا لي دو ميرازيق دراوي وميرازيق وسعيد سالمي الدنيا كاع تحركت. قلت لك ما ينجمش سعيد وحده يحكموه وما يتحركوش. تحريكات كذلك ما تنجمش، فهمني. هاي ليك هاو الفوتبول لازم تو الموند بوج. احنا قاعدين من اللور نمدوا لي بال هكذا. ينجم واحد ينجم بوتاتر يمد لي بال دو لوا، ما ينجموش يكونوا زوج بلوس ان ميليو اللي نقولوا يكسر اللعب. شكون اللي يبني؟ انا نروح نبني ولا انت؟